وفي سياق الجهود البرلمانية لحل أزمة الرياضة الكويتية، كشف النائب أحمد الفضل عن مشروع نيابي شامل للإصلاح الرياضي، موضحا أن هذا المشروع يعتبر خارطة طريق متكاملة. الكتاب اللي أنا اليوم ما كان يتعهد اللجنة الأولمبية، كان يتعهد لنا كذلك، يتعهد لنا، واحنا طلبنا ترجمته من مكتب الرئيس وراح من أمس حق لوزان وحق جنيفي، يوزع على جميع الاتحادات العالمية. من المفترض أن ما هو موجود في هذا الكتاب تعهد ما بين سلطتين، من المفروض أنه يكون كافي وأكثر من كافي للأخوة في اللجان الأولمبية الدولية لرفع الحظر. ما رفعوه، ماشيين بطريقنا. 27 مؤسسين بإذن الله طالبين لجنة مؤقتة للشباب والرياضة، بتؤسس اليوم على طول اجتماع بنفس اليوم راح نطلبه ان شاء الله. ان مكنا وخذينا نلنا ثقه الزملاء بالتصويت، على طول راح نودع، والله نجحنا ولا ما نجحنا راح نودع فيه على طول مشروع اللي اسمه عنوان الدوري الكويتي للمحترفين، وهو اللي يتكلم عن 3 محاور رئيسيه: دوري المحترفين، ودوري والرياضه للجميع، او الرياضه المناطقيه، او والرياضه المدرسيه، او صناعه بطل. هذا السلوغن مالها يعني. الان واكب ذلك رفع للايقاف كان بها، ما واكب احنا ماشيين بطريقنا.